ربنا خلق الذباب؟ ايه الفايدة منه يعني؟ اما حشرة رخمة بصحيح. عامة قبل اي شيء خليني اقولك ان الذباب ما بيسمعش. ايوه، الذباب ما عندوش جهاز سمعي اصلا عشان يقدر يتواصل معاك بيه. ولما بتقوله هش ما بيبقاش سامعك اصلا، ولما بتشتمه ما بيكونش حاسس بيك. اهلا بيكم. قبل ما نجاوب على السؤال ده خليني في البداية أخدك في رحلة إلى العالم الخاص بهذا الكائن الصغير. الذبابة واحدة من الحشرات الغامضة اللي تركيبها معقد ودقيق جدا جدا. الذباب عنده 6 عيون، عشان كده رد فعل الذبابة مع الحاجات اللي بتشوفها بعيونها أسرع من رد فعل الإنسان نفسه ب4 أضعاف. بتقدر تعالج المعلومات البصرية بسرعة مهولة، وده بيفسر فشلك الدائم في قتل ذبابتنا الصغيرة الجميلة. الذبابة ملهاش معدة. جناح الذبابة بيرفرف بمعدل 300 مرة في الثانية، وقلبها بيدق 16 دقة في الثانية. أنا مش عارف أنت متخيل الأرقام دي ولا لأ؟ ده أنت لما قلبك دق 3 دقات عملوها أغنية. بس عامة الأرقام الصغيرة دي مهولة ومخيفة. الذباب بيزعل وبيتخض وبيخاف، وأخيرا الذباب بيشرب خمرة لما يتعرض لأزمة نفسية، وده مش هزار والله. في تجربة اتعملت بإنهم حطوا ذكور من الذباب مع مجموعة من الإناث. اللي حصل بقى إن الإناث اتجوزت من ذكور معينة ورفضت التزاوج مع ذكور معينة لأسباب شخصية. وبعد ما الكلام ده حصل أخدوا الذكور وحطوهم في مكان فيه أكل مخصص للذباب، بالإضافة لإناء فيه كحول. القائمين على التجربة لقوا إن الذكور اللي اترفضت في عملية التزاوج شربوا كمية من الكحول أكتر ب4 أضعاف من الكمية اللي شربتها الذكور اللي اتقبلت في التزاوج، عشان مشاعرهم انجرحت. صحاب مزاج. خلينا نرجع لسؤالنا الأساسي، إيه فايدة الذباب؟ ليه ربنا خلقه؟ خلينا نبدأ بإجابات غير تقليدية ما سمعناهاش قبل كده. هقولك دلوقتي حاجة غريبة جدا جدا هتسبب لك ذهول، بس ركز معايا. لو في شخص عنده جرح عميق في ايده، تعويرة كبيرة يعني، او لا قدر الله شخص عنده حروق مثلا، بص بقى يا سيدي وركز. من اعظم واغرب الفوائد للذباب حاليا هو استخدام بعض الانواع منه في مجال الطب، سواء في حالة الحروق او الجروح. طبيعي بيكون موجود داخل الجرح لحم ميت او انسجة ميتة، وعشان الدكاترة ينظفوا الجرح ده ويتخلصوا من اللحم الميت الموجود فيه لازم يلجأوا للجراحة. والموضوع بيكون معقد شوية وصعب، لأنهم بيحاولوا يفصلوا اللحم الميت عن اللحم الحي بدون ما يسببوا أي أذى أو خدش في اللحم الحي. حاليا عشان يتخلصوا من اللحوم الميتة في الجروح بدون ما يأذوا اللحوم الحية بيجيبوا يرقات معقمة، واليرقة دي يعني ذبابة صغننة كده. المهم بيحطوا اليرقات دي في الجرح، واليرقات دي عندها قدرة خيالية في التمييز بين اللحم الحي واللحم الميت، وتبدأ اليرقة الجميلة دي تاكل في اللحم الميت فقط، لأن ده غذائها الأساسي وما بتهوفش ناحية اللحوم الحية. وبعد ما تتغذى وتخلص كل اللحوم الميتة بتطير، وبكده تكون خلصت المهمة بنجاح. صديقتنا الذبابة أبدعت في مجال الطب. اكتشف العلماء إن في تشابه بين قلب الذبابة وقلب الإنسان من حيث الأعراض المتعلقة بمرض القلب والشيخوخة. لذلك بيسعوا حاليا بأنهم يلاقوا علاج لأمراض القلب بالاستعانة بالرخمة الصغننة دي. ده غير العقاقير والمطهرات والمضادات الحيوية اللي بيتم استخلاصها من أنواع كتير جدا من الذباب. الذبابة تلك الحشرة اللطيفة اللي كل معلوماتك عنها فقط إنها رخمة وبتعمل. خلينا نتكلم عنها جد شوية، وخلينا أقول لك جملة علمية قوية جدا جدا. الذباب مسؤول عن اتزان الحياة على كوكب الأرض، وخلينا نحصر فوائده في 3 نقاط. أولا، الذباب هو الغذاء الوحيد لبعض الطيور والنباتات، بالإضافة لأنه غذاء لكثير من الحيوانات والزواحف والبرمائيات والخفافيش. وفي بعض الأماكن الساحلية النائية بيكون هو مصدر البروتين الوحيد للطيور عشان تقدر تستمر في البقاء على قيد الحياة. ده غير إنه بينقل حبوب اللقاح زيه زي النحل بالظبط. الذبابة المسكينة بتخدم الحياة السمكية بطريقتين. الأولى إنها بتقلل نمو الطحالب، لأن كتر الطحالب في المية بيسحب الأكسجين اللي السمك بيتنفسه، ولو الطحالب عددها زاد هتهلك الحياة السمكية. ده غير إن الذباب غذاء لأسماك الماء العذب والمالح. الذبابة بتاكلها السمكة، والسمكة بتاكلها العصفورة، وانت بتاكل العصفورة. جمعية ودايرة. ثالثا وأخيرا خلاص خلصنا، أعظم دور للذباب هو تخليص الكوكب من النفايات والفضلات والجثث الميتة والحيوانات الميتة وحتى بقايا النباتات. الذباب بيضع يرقاته على الحاجات دي، وبتبدأ اليرقات تلتهمها وتتغذى عليها، وبتساعد في تحلل النفايات وإزالتها تماما. نظام صرف صحي كوني أنيق بشكل لا يصدق. وأخيرا يا عزيزي، في المرة الجاية لما تشوف ذبابة بدل ما تجري وراها وتسحقها قول لها شكرا.